السلام عليكم ورحمة الله. كيف حالكم؟ معكم معلمتكم إلهام جرار. سأقدم لكم اليوم درس العلوم أجزاء جسم الحيوانات. ما هي أجزاء جسم الحيوان؟ تتكون أجسام الحيوانات من أجزاء رئيسية هي الرأس والجذع والأطراف. هيا بنا لنتعرف إليها. هذا هو الرأس، جزء من الجسم فيه العينان والأذنان والأنف والفم. هذا هو الرأس. انظري جيدا: عين، أنف، فم، أذن. الجزء الثاني وهو الجذع، جزء يتوسط جسم الحيوان، يحتوي على البطن والصدر والظهر. هذا هو الجذع. الجزء الثالث وهو الأطراف، وتشمل اليدين والرجلين. هذه هي الأطراف، تشمل اليدين والرجلين. لنتعرف إلى أجزاء هذه الحيوانات: الرأس، الجذع، الأطراف. وأيضا للفهد: الرأس، الجذع، الأطراف. والحصان: الرأس، الجذع، الأطراف. فيما تستخدم الحيوانات أجزاءها، هيا بنا نتعرف. جميع الحيوانات لها أجزاء، وتستخدم هذه الأجزاء لكي تعيش. فمثلا تستخدم الحيوانات العينين والأذنين والأنف للبحث عن الطعام. انظري جيدا: هذا الكلب يستخدم الأنف في التعرف إلى طعامه، وهذا الغزال يستخدم العينين والأنف في التعرف إلى الطعام. وكذلك العصفور هنا وهنا، هذا العصفور ينظر ويبحث عن طعامه، وكذلك الحصان ينظر إلى الطعام ويتناوله. أيضا تستخدم الحيوانات أطرافها في الحركة، تستخدم الطيور أجنحتها في الطيران، وتستخدم الغزال والقط والحصان والخروف وغيرها من الحيوانات أطرافها لتتحرك من مكان إلى آخر. وكذلك يستخدم الفيل خرطومه في الحصول على الماء وفي الشراب والتغذية. إذن أجزاء الحيوانات مفيدة لها. شكرا لكم، ألقاكن قريبا في درس آخر.